السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا وسهلا بمتتبعي قناة أم جمانة. مرحبا بكم معايا في هذا الفيديو الجديد إن شاء الله اللي غنقدموا فيه واحد الطريقة رائعة وسهلة تاع الخليع. كنتمنى تنال الإعجاب ديالكم، وإذا عجبتكم ما تنسوناش بالاشتراك ديالكم، ونبداو على بركة الله. بسم الله. عندي هنايا الخليع اللي كنقطع طروفه تاع اللحم صغارين، وكندير لهم القزبر والملح والكمون، كنكرمهم في الشمس مده واحد 6 ايام ولا 7 ايام حتى يكرموا، يعودوا بحال القديد كارم. هانتوما بعد ما طاب الخليع ديالنا، هانتوما شفتوا كيفاش داير. هانتوما غير كيبان غير ليدام، ما بقاش فيه الماء ابدا. هانتوما شتي اللحيمات لتحت طايبين وليدام من فوق، هذا الزيت والشحمه، ليدام تاع الزيت والشحمه. دابا باش غيبان لكم ان شاء الله مزيان خصو حتى يبرد. دابا يلا حيدتو فوق البوطه حتى يبرد ويجمد وعاد غيبان ان شاء الله مزيان. هانتوما كتبان اللحيمه من تحت والليدام ديال الخليع من الفوق. هذه من الفوق غير الليدام، ما كيبقاش فيه حتى نقطة تاع الماء، وعاد كتطفاو عليه البوطه. هانتوما شوف شتي. دابا غنحط لكم اللحيمات الطبيصيل باش تشوفوهم. سمحوا لي على التصوير حيت كنصور غير بيد واحد. هانتوما هذا الخليع ديالنا غير ليدا، ما كيبقاش فيه حتى قطرة تاع الماء. هانتوما كيما شفتوا اللحيمات ديالنا طايبين. هانتوما شتي اللحيمات ديالنا كي دايرين طايبين من الداخل. شتي ما تخليوش اللحم طيب بزاف، ثاني الا طاب بزاف راه كيقصح. شتي كي كيجي على هذا الشكل. هذا هو الخليع ديالنا، اللحيمات رطبين تبارك الله. شتي هانتوما هذا هو الشكل النهائي. دابا بعد ما يجمد ان شاء الله نوريكم الشكل النهائي. هانتوما شفتوا الخليع ديالنا هو هذا هو الشكل النهائي تاع الخليع ديالنا. دابا ان شاء الله غنخليوه حتى يبرد مزيان وغنديروه ان شاء الله في القرعة تاع الزاج، ولا تقدروا ديروه غير في السوبيره عادية وتحتفظوا به ان شاء الله. كيجي مع بيض رائع، وتقدروا ديروه مع المسمن. انا كندير به شوية تاع المسمن كيجي زوين، داك اكرج ديالو التحتاني كندير به المسمن كيجي رائع. كنتمنى تجربوه، ينال الاعجاب ديالكم. البواطه ديالنا وجمد كيقعد على هذا الشكل هذا. اللحيمات كينزلوا لتحت كما شفتوا، وليدام ديالو كيكون من الفوق. ملي كنبغيو نستعملوها كناخذوا معلقه ونجبدوا داكشي اللي يكفينا ونديرو مع البيض مع المسمن كيجي زوين. دابا ندير معكم الطريقة تاع المسمن بالخليع كيجي رائع. وهذا هو الشكل. هانتوما بعد ما بردينا الخليع ديالنا مزيان على هذا الشكل هذا، عاد هانتوما جامد. باش تعرفوا الخليع ديالكم مزيان كيبرد. ملي كيبرد ديروا بحال هكا كيجبد، ما كيبقى فيه لا بقع تاع الماء لا والو. هانتوما واخا كتقلبوا soupière هكا ما كيطيحش منها الخليع، تعرفوا جابد. الا بقى فيه الماء كيصبح شوية من الديم الفوق. هانتوما دابا كما شفتوا راه جامد. تقدروا ديروا في شي soupière تاع الزاج، ايوا تحتفظوا به، تخليوها خارج الثلاجة، ما كيخسر والو، ما كيوقع ليه.